موزيا أنتي كابتن من هالكتاب مشتي ما نيدك أوصل منظرنا يومين هذه عمن هالكتاب تايف ماله ألو ماله تايبودي لوزي كوكولا ويكون يا قلقليو بس مستوون طبعا يلو حالف بس بزهو يفوت وش تقبلن تايف ماله ألو يقولون زي ماله هذا اللحظة زيا متشوتن يا متشوتن قلتي ماله عزيز يحرمنا تاعت قطعنا مرات كلنا نقولنا سراوت سكيوري يودينا بي سراوت زي بولوفوندي شوفوا دي مالي يا هم يتغيروا له كل ده هم يروتات لهم على انا عشت مع عليهم كلهم ولا انا عشتهم كلنا مكرشه كاوتي صحفاتون الله قالوا يكون نايتمهارونا زلنا تححزا نايتمهارو ዝገልጽ ማለት ካብ ገዛ ጀሚሩ ካብ ቤት ምትዘሎ ማለት ግን ድማ ኣብቲ መንደቕ ዝፅሓፍ ዘሎ ፅሕፋት ብዙሓት ፅሕፋት ኣሎ ንኣብነት እዚኣ እንተሪእኹምዋ ጅንታ ይጥፋ ዝብል ኣሎ ማለት እዚ ካብቶም ንሳቶም ዝፅሕፉ ሓደ እዩ ማለት ኣብ ኩልኩም ዓይነት ኣሎ ናይ ተምሃሮ ቀልዳ ቀልዲ እውን ኣሎ ተፃሓፉ ማለት ኣብ መንደቕ ምፅሓፍ ኣብ መፅሓፍ ምፅሓፍ نالا دقنا وون كما يوزل سلاس غبنا እዚህ ፕላዝማ ዘመናዊ ትምህርት ዝማሩ ዝኖሩ ፕላዝማ ይላል ማለት ነው ተወሲና ናያ ኳንት ኦ ሱሉ ኦፎዝ መስል ነው እዚህን ብሳንጃ ማለት ታሽ ታሽ ተወሩ ያው ካልቆ ወጻይ አይነት ለለው እዚህ ዘመናዊ ትምህርት ተማሩና ቴክኖሎጂ ተሐገዝ ተማሩ አታች ዝነበረት ናይ ፕላዝማ ወጣቱን መንሩን ተማሪ ሐጋዝ ዝነበረ ምናልባት እንታይ ደረጃ አለው ዝብል ምርአይ ይካል ማለት አዎት ናይ ወንበር ሕፅረት ከምዘሎ ዓይነት ወንበር ነው ገለገሊኡ ጊዜያዊ ጽገና ተካይዶ ተሰርሐ በርሙዛ ታሽመና ሲሉ نعتي وكاتب على قوم نعتي يسكاو زيناتو كلمات أفعله إذا أردنا نحاول تقولين مع سلسلة كنا يوم برضو لهم نايكلو فيلم كنا يوصل كلمة عن توصل لهم كما أن من على زي هذه كفتن زي حشان تفلت كم طريق خالص غير لهم زلوا نرأي يدلي مو سامبل زلوا من شو زل تعجبتنا مصر كم ولدي